السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا باش نشوفوا الانفلونس نتاع الفريكونس ان على الديفازاج دلتا في اللي هو ايكال دونك بي دي اي تاع الانتنسيتي اي دي تي موا بي دي اي تاع التونسيون تاع الجينيراتور. اوكي، دونك باش نشوفوا الانفلونس نتاع الفريكونس على الديفازاج ما بين الانتنسيتي اي دي تي والتونسيون تاع الجينيراتور يو دي تي. واضح؟ باهي، أول حاجة باش نشوفوا وقت اللي تكون الفريكونس ان دونك نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور انفيريور ان زيرو. اوكي، باهي، ديما وقت اللي تكون الفريكونس ان انفيريور ان زيرو دونك نيكيت الاي دي تي باش تكون اون افونس دو فاز بارابور ا اي دي تي. واضح؟ ايش معناها اون افونس دو فاز؟ معناها الديفازاج دلتا في اللي هو ايكال بي دي اي موان في دي اي باش يكون سوبيريور زيرو. واضح؟ ديما دونك تكون الفريكونس ان انفيريور ان زيرو، الاي دي تي باش تكون اون افونس دو فاز بارابور ا تونسيون تاع الجينيراتور اي دي تي، دونك الديفازاج دلتا في اللي هو ايكال في دي اي موان في دي اي دونك باش يكون سوبيريور زيرو. واضح؟ باهي، ثم حكايه اخرى هنيكاتي مهمه يلزمنا نعرفوها، اللي كي ظل الفريكونس ان انفيريور ان زيرو، باهي نضربوا هنيكاتي من جهتين في الدي بي، دونك باش تولي عندنا دي بي ان انفيريور دو بي ان زيرو، هكا ولا؟ باهي، هذه شنو هي؟ هذه هي البيلساسيون اوميغا، دونك اوميغا انفيريور اوميغا زيرو، هكا ولا؟ دونك الاوميغا كاري الي انفيريور اوميغا زيرو كاري اللي هي ايكال 1 سي راسين دي ال سي، هكا ولا؟ باهي، اذا كان هنا كنت نقسم على الاوميغا من جهتين دونك باش تولي عندي اوميغا الي انفيريور ا 1 سير اوميغا و ال سي. واضح؟ دونك هنا كنت قسمت على الاوميغا من جهتين. تو باش نعمل؟ تو باش نضرب في الاندكتونس ال من جهتين، دونك باش تولي عندي كيما هكا ال اوميغا الي انفيريور ا 1 سير سي فوا اوميغا. اوكي، باهي، دونك ديما كي ضل الفريكونس ان انفيريور ان زيرو راهو عندنا ال اوميغا انفيريور ا 1 سير سي اوميغا. واضح؟ باهي، مادام عندنا ال اوميغا انفيريور ا 1 سير سي اوميغا دونك هنا كيفاش باش نقولوا؟ باش نقولوا اللي ليفي دي كوندونساتور est plus important que l'effet de la bobine. كيفاش عرفنا اللي ليفي نتاع الكوندنساتور اي بليز امبورطون كي ليفي دو لا بوبين؟ على خاطر الحكايه هذه هي تمثل ليفي نتاع الكوندنساتور. اوكي، والحكايه هذه هي تمثل ليفي نتاع الاندكتونس ال. اوكي، دونك مادام عندنا ال اوميغا انفيريور ا 1 سير سي اوميغا معناها ليفي نتاع الكوندنساتور بليز امبورطون كي ليفي دو لا بوبين. واضح؟ باهي، ومادام ليفي نتاع الكوندنساتور اي بليز امبورطون كي ليفي دو لا بوبين دونك هنا باش نقولوا عندنا سيركوي كاباسيتيف. واضح؟ دونك نقولوا اللي عندنا سيركوي كاباسيتيف وقت اللي تكون ال اوميغا انفيريور ا 1 سير سي اوميغا. اوكي، باهي، الحكايات هذوما كلهم باش يكونوا ايكيفالون. اش معناها ايكيفالون؟ معناها اذا كان عندي واحده منهم راهو عندي الاخرين الكل. فهمنا؟ باهي، اول حاجه حكايه الفريكونس، دونك اذا كان عندي الفريكونس ان انفيريور ان زيرو راهو عندي الديفازاج دلتا في اللي هو في دي اي موان في دي اي دونك سوبريور زيرو، معناها الاي دي تي اللي اون افونس دو فاز بارابور ا اي دي تي، وعندي سيركوي كاباسيتيف. واضح؟ دونك الحكايات هذوما كلهم ايكيفالون. ايكيفالون معناها اذا كان عندي واحده منهم راهو عندي الاخرين الكل. فهمنا؟ دونك اذا كان عندي باغ اكزومبل فريكونس ان انفيريور ان زيرو معناها الديفازاج دلتا في ايكال في دي اي موان في دي اي راهو سوبريور زيرو، دونك الاي دي تي اون افونس دو فاز بارابور الاي دي تي، وعندي هنيك زاد كيف لي في نتاع الكوندنساتور اي بليز امبورطون كي لي في دو لا بوبين معناها عندي سيركوي كاباسيتيف. فهمنا؟ نشوفوا تو وقت تكون الفريكونس ان ايكال ان زيرو دونك هنيك نعملوا ان ايكال ان زيرو. ديما وقت تكون الفريكونس ان
دونك بتاع الجينيراتور يقرا الفريكونس بروبر ان 0. الاي دي تي اي الاي دي تي اللي هي التنسيون تاع الجينيراتور باش يكونوا اون فاز. اش معناها اون فاز؟ معناها الديفازاج دلتا في اللي هو ايجال في دي اي موان في دي اي باش يكون ايجال 0. كيف هني كاتي دونك عندي ان ايجال ان 0 معناها الاوميغا دونك البلساسيون اوميغا نتاع الجينيراتور باش تكون ايجال بلساسيون بروبر اوميغا 0. معناها الاوميغا كاري اللي ايجال اوميغا 0 كاري اللي هي ان سير ال سي. دونك كالعاده هني كاتي اللي كان نقسم على الاوميغا دونك جمع الكل باش تولي عندي اوميغا اللي ايجال 1 اوميغا. نضرب هني كاتي جمع الكل في ال دونك باش تولي عندي كيما هكا ال اوميغا اللي ايجال 1 سير سي اوميغا. واضح؟ باهي يعني كاتي دونك بما ان عندي ال اوميغا اللي ايجال 1 سير سي اوميغا دونك يعني كاتي نجم نقول اللي لا بوبين et les condensateurs ont les mêmes effets. ديما كي نتحدث على البوبين معناها نتحدث كان على الاندكتانس ال. اوكي دونك ديما كي نتحدث على الفي نتاع البوبين معناها نتحدث على الفي نتاع الاندكتانس ال. واضح؟ باهي يعني كي دونك قلت اللي البوبين والكوندنساتور دونك عندهم نفس الافي. دونك كي نقول اللي عندي سيركوي ريزيستيف. دونك نقول اللي عندي سيركوي ريزيستيف وقت تكون ال اوميغا اللي تمثل دونك الفي نتاع البوبين ايجال 1 سير سي اوميغا اللي تمثل الفي نتاع الكوندنساتور. كالعاده هني دونك ديما وقت تكون الفريكونس ان ايجال ان 0 الديفازاج دونك دلتا في اللي هو في دي اي ومان في دي اي باش يكون ايجال 0. دونك الاي دي تي والاي دي تي باش يكونوا اون فاز. ال اوميغا باش تكون ايجال 1 سير سي اوميغا والسيركوي دونك باش يكون ريزيستيف. واضح؟ باهي اخر حاجه باش نشوفوها دونك وقت اللي تكون الفريكونس ان دونك وقت تكون الفريكونس ان سوبيريور ا ان 0. باهي جيست نهبط شوي. دونك وقت تكون الفريكونس ان سوبيريور ان 0 هني كايتي لانتنسيتي اي دي تي باش تكون اون ريتارد فاز بارابور ا اي دي تي. مادامها اون ريتارد فاز دونك الديفازاج دلتا في اللي هو في دي اي موان في دي اي باش يكون انفيريور 0. اوكي باهي هني كاتب بما ان دونك عندي الفريكونس ان سوبيريور ان 0 دونك ال اوميغا باش تكون سوبيريور ا ان سير سي اوميغا. واضح؟ دونك ليفي نتاع البوبين باش يكون بلوز امبورطون كي ليفي نتاع الكوندنساتور. باهي كيفاش نوصل للحكايه هذه كيما عملت هني كاتي دونك نقسم مره على الاوميغا ونضرب بعد كاتي في الاندكتانس ال دونك نوصل للحكايه هذه. واضح؟ باهي دونك بما ان ال اوميغا سوبيريور ا ان سير سي اوميغا دونك هني كاتي باش نقول اللي ليفي de la bobine est plus important que l'effet du condensateur. دونك هني كاتب باش نقول اللي عندي سيركوي اندكتيف. واضح؟ دونك بما ان ليفي نتاع البوبين باش يكون بليز امبورطون كي ليفي نتاع الكوندنساتور دونك نقول اللي عندي سيركوي اندكتيف. كيف هني كاتب دونك ديما كي يكون عندنا الفريكونس ان نتاع الجينيراتور دونك سوبيريور الفريكونس بروبر ان 0 الديفازاج دلتا في باش يكون انفيريور 0. دونك على خاطر الاي دي تي باش تكون اون ريتارد فاز بارابور التونسيون تاع جينيراتور الاي دي تي
ال اوميجا باش تكون سوبيريور ا 1 سير سي اوميجا، معناها لي فيم تاع البوبين باش يكون بليز امبورطون كي لي فيم تاع الكوندنساتور، والسيركوي دونك باش يكون اندكتيف. واضح؟ دونك ان شاء الله تكون واضحه حكايه لي فيم تاع الفريكونس ان على الديفازاج دلتا في. اذا كان عندكم اي كيستيون ولا حكايه دونك نجم تخليها في كومنتير ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.